السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم في القناة هاجر تسنيم جليلي. اليوم غادي نحاولوا نديروا درس جديد ان شاء الله، الدرس ديال لا فيزيك نوكليير. نحاولوا نفهموا الكور، نحاولوا نديروا ريزومي دو كور، نحاولوا نبداو في التمارين ان شاء الله ويكون الدرس يجيكم ساهل باذن الله. اللي مازال ما دارش ابوني يديرها ويبارطاجيها مع لي زامي ديالو باش تكبر القناه وباش تعمل فائده ان شاء الله. وما تنساوش لايك وشير وشي دايره الخير في ان كومونتير. نبداو على بركه الله. دونك نوكليير عندنا فيه جوج ديال لي بارتي او جوج ديال الدروس اللي هما كبار. عندنا لا ديكروسونس راديو اكتيف وعندنا لو نوايو ماس اي انرجي. دونك دائما انا غنحاول نجمع لكم دو بارتي في بارتي وحده باش يجي داكشي ساهل وبسيط. البارتي الاولى اللي غنطرقوا لها هي لا ديكروسونس راديو اكتيف. la décroissance radioactive. دونك تبعوا معايا هاد الدرس، هو بقدر ما هو ساهل بقدر ما كتكمن الصعوبه ديالو في داك السهوله. لماذا؟ لان عندنا فيه ابليكاسيون نيميريك بزاف، فيه بزاف الحساب اللي كيتطلب منك انك تكون دقيق في لي كالكول ديالك. بالنسبه للتحويلات كاين بزاف. فوالا هادشي اللي كاين. اي درس اللي هو بسيط وسهل، سوا كيتحط هو سوا كيتحط لي زون سوا كيتحطوا بجوج، المهم 2 بوين عليهم في الناسيونال. دونك لا ديكروسونس راديو اكتيف. لو نوايو بعدا اول حاجه خصني نعرفها في هذا لو كور هو لو نوايو دو كوا الي كونستيتوي. دونك مي كنقولوا ان نوايو est constitué d'un nombre de protons Z et un nombre de neutrons N. C'est bon? Et عندنا واحد la masse, on dit la masse atomique اللي هو A شنو كتساوي؟ A هي Z plus N. C'est bon? donc A ملي تنسمع A هي Z plus N. اذا ملي كنرمز لواحد لاطوم بحال هكا اولا واحد لو نوايو ديال واحد لاطوم، كيكون عنده هنا كيكون عندنا هنا زد. ماشي هنا كتكون ان وهنا لا، كتكون هنا وهنا زد. دونك انت شي مره كيعطيك في السؤال دوني لا ستركتور. دونك لا ستركتور ديال هذا كتذكر له لو كتذكر بغيتي تذكر لو تذكرها، ولكن لا ستركتور سي كو خصك تبين ليا زد شحال كتساوي و ام شحال كتساوي. دونك الا كانت عندي ديجا كندير ام شنو هي ناقص زد، كنلقى ام. سي بون. دونك ملي تنسمع لا ستركتور ديال لو نوايو خصني نذكر زد ونذكر الان. سي بون. Donc le noyau est constitué d'un nombre de protons Z et un nombre de neutrons N avec A égale à Z plus N. هذه بعدا لا ديفينيسيون الاولى اللي خصني نكون كنعرفها. نزيدو لي زيزوتوب. ملي تنسمع لي زيزوتوب هذه ديجا تكونوا قريتوها. لي زيزوتوب هما واحد جوج لي نوايو كي اون لو ميم زد ولكن ان ديفيرون. دونك الا كان عندهم الميم زد هذا لو ميم ولكن هذا ديفيرون. دونك الا كانوا هاد جوج لي كونديسيون فيريفي كنقول لهم ايزوتوب. ما عرفتش بالعربيه واش النظائر ولا النظاري، ما عرفتش شنو بالعربيه، مي لي زيزوتوب كيتسماو. سي كلير مانتنون. دونك الا كان عندهم ان ديفيرون يعني راه حتى ا ديفيرون. دونك الميم زد ان ديفيرون ايزوتوب. سي بون. دابا عاد ندخلوا للمعقول. شنو هي هاد لا راديو اكتيفيتي اللي ما تكونوش سمعتيوها افون؟ دونك لا راديو اكتيفيتي نحاولوا نديرو ان تيتر. لا
la radioactivité. C'est quoi la radioactivité? Donc, comme une définition. La radioactivité est la désintégration. Donc, il y a la désintégration d'un noyau. Donc, نحاول نكتبها لكم. Désintégration d'un noyau. Comment? D'un noyau instable. Voilà. Et dans le noyau instable, qu'est-ce qu'il fait? Qui donne naissance à un noyau. تا هو واحد لو نوايو ولكن كي داير هاد لو نوايو ان نوايو بلو ستابل. كيكون هاد لو نوايو اللي غادي يتخلق ليا كيكون بلو ستابل كو لو بروميير. بلو ستابل. دونك كنسميو الاول ان نوايو بير وهذا ان نوايو فيس اللي هو بلو ستابل كو لو بروميير. Et bien sûr, avec émission des particules. Avec émission des particules, اللي هما غادي نبقاو نهضروا عليهم دابا. Les particules اللي هما كتكون عندنا الفا، كتكون عندنا بيتا موان، كتكون عندنا بيتا بلس وكتكون عندنا غاما. دونك هادو هما لي بارتيكول اولا ليميسيون ديالهم هادو هما. سي بون. هاد لا راديوأكتيفيتي خصني نعقل على جوج ديال الخصائص ديالها اللي هي سبونتاني و الياتوار. دونك لا راديوأكتيفيتي elle est spontanée ou aléatoire. تلقائية وعشوائية. دونك aléatoire من تلقاء نفسها ماشي كتكون بروفوكي ولا. سي بون. Donc, au cours de toute désintégration, كل désintégration كانت عندنا ضروري عندنا conservation ديال لو زد وديال لو ا. دونك واخا تكون عندنا اون ديزانتيغراسيون ديما كيكون انحفاظ ديال لو نومبر دو بروتون زد et bien sûr le nombre de A اللي هو la masse atomique. C'est bon? ولا le nombre de nucléons كيتسمى. دونك دابا نعرفوا لي تيب دي راديوأكتيفيتي اللي هما هضرنا عليهم دوك لي بارتيكول. دونك لي تيب ديالهم قلناهم الفا بيتا موان بيتا بلس غاما. سي بون. اولا كيتسمى لو فوتون. دونك مي تنسمع انا الفا، مي كنسمع انا الفا شنو جايني معاها؟ الهيليوم. سي بون. الفا راها مع الهيليوم اللي عنده 4 جوج. مي كنسمع بيتا موان راه هي داك او اولا الالكترون كي داير 0 موان 1. بيتا بلس راه هي الالكترون 0 بلس 1. ما كيبقاش يتسمى ان الكترون كيولي ان بوزيترون. سي بون. و بيان سور هذاك لو فوتون كيكون عندنا ان فوتون غاما راه كتكون عندنا ان فوتون. الوغ هذا ما كيتحتاجش بزاف ولا تحتاج دونك كومون ديراج لا يسمينو ولا يغني من جو في ليكريتور. هاي كتزيدو كدير واحد النجيمه كومسا. مي هادو هما اللي كتقدر تعرف بهم هذاك ليليمون اللي انت كتقلب عليه كتعرفهم بهم. دونك هنايا بالنسبه لهاد الديزانتيغراسيون هادي كنقولوا بان كيكون عندنا ان نوايو لوغ. كنسمع لوغ يعني ثقيل، يعني الا ديالو راها سوبيريور، الا ديالو سوبيريور ا 200 ولا 190. بالنسبه للبيتا موان كيكون عندنا الاو ان نوترون
se transforme en proton. بالنسبة للثالثة اللي هي البيتا بلس un proton donc العكس un proton se transforme en neutron. مزيان. التالية كيكون عندنا l'émission l'émission due à la perte du noyau. صافي. علاش؟ لان كيكون عندنا اون اكسيتاسيون دونك ليكسيتاسيون هي اللي كتخلي لنا داك الانبعاثات. سي بون. دونك هادو فين غادي نحتاجوهم؟ ملي غيجي السؤال اللي كيكون عندنا هو en appliquant la loi de Soddy trouver داك لو x فواحد المعادله ولا combien de A et de Z combien de protons ou de neutrons. بالنسبه لواحد المعادله دونك بحال مثلا كيعطيك واحد x a z كتعطينا y c d plus e h g باغ اكزومبل بحال هكا. دونك كيكون مثلا هادي عاطيها لك عارف ا و زد وهادي عارف سي و دي وهذا ما معروفش. دونك خصني نلقى هذا شنو كنمشي ندير كنطبق لا لوا دو سودي وهو اللي غنحتاج منه هادشي. دونك كنقولوا فواحد الجمله en appliquant la loi de Soddy. شنو كيعاونني هاد لا لوا دو سودي؟ شنو تيدير ليا؟ كيكون عندنا conservation de A ou conservation de Z. Donc la conservation de A يعني les nucléons ou la conservation de Z يعني le nombre de protons. Donc هنايا كتجي كدير ليا A كتساوي C plus H و Z كتساوي مثلا D بلس جي. وانت ديك الساعات كتشوف اللي هو انكوني كتخرج عمليه حسابيه كتلقى الا وكتلقى زد. دونك جو بونس كو سي كلير. هذه نقيطه ولا نص نقطه ما خصهاش تضيع في ليكزامان اولا في الكونترول. سي بون. نقدر هنا يعطيك حتى يعطيك مثلا جوج لي زانكوني ولا يعطيك هنايا اكس. مثلا هنا كيكون عندك مثلا الفا وهنايا بيتا. مثلا خصك شنو دير بي في سي و بي في دي فوالا باش كتعرف مثلا كومبيان دو فوا ديك لا ديزانتيغراسيون. دونك كتبقى تلعب غير بالعلاقات مي تكون عارف. دابا غادي ندوزو لفكره اخرى اللي هي لا لوا دو ديكرويسانس. لا لوا اللي هو اصلا العنوان اولا الدرس ديالنا كيهضر على هاد لا ديكرويسانس. La loi de décroissance radioactive. Donc la loi de décroissance سهل وبسيط هي غير قاعدة خصكم تعرفوها. دونك عندنا n de t égale à n0 في l'exponentielle moins lambda t. تقولي لي شنو هو هاد l'exponentielle وهاد الشيء؟ الوغ هاد الشيء غادي تقراوه في المات غادي يشرح لكم لي بروف ديالكم فاسيلمون. دونك تولي يجيكم عادي اكسبوز تبقاو تقولوها. انا غتخدموا بها المات وغتخدموا فيها الفيزيك. دونك ما كاينلاش تخلعوا منها ساهله. عدد بحال اللي كنقول 2 3 4 هذاك هو ليكسبونونسيال كتكالكوليه في الكالكولاتريس تيكون عندك لاندا تي. هادو ثوابت كتكون ديجا يا اما تحسب لاندا من هنا يا اما تحسب تي من هنا يا اما تحسب ان زيرو يا اما ان دي. دونك ديما غيكون عندك واحد لانكوني هنايا هو اللي كتشيرشي منه هاد العلاقه هذه. المهم فاش يقول لك لا لوا دو ديكرويسونس خصك تعطيه هاد القاعده هذه اللي ضروري خصها تكون عندنا محفوظه باغ كور باش ما نغلطوش. الوغ ان دو تي ايغال ا ان زيرو في ليكسبون موان لاندا تي. الوغ مي تنبغي نقول شنو هي ان زيرو. ان زيرو سي لو نومبر دو نوايو. إذا إلا بغيت نعرف شنو هي لو نومبر دو نوايو à t égale à 0. Et lambda c'est une constante
qui s'exprime en seconde moins 1. Lambda constante s'exprime en seconde moins 1 et faites attention aux unités. Il y en a parfois qui t'attendent minutes ou l'heure, donc il faut juste convertir. L'unité convenable, l'unité internationale, il y a le seconde. Alors on appelle طو. عاوتاني غادي نلقاو طو لقيناها حتى في الموجات لي زونط. دونك طو هنايا كتساوي 1 على لامدا. دونك الا كنت كنعرف لامدا نقدر نعرف نلقى طو، ولا كنت كنعرف طو نقدر نلقى لامدا. دونك طو هي 1 على لامدا. شنو هي هاد لامدا؟ هي هادي اللي عندنا هنا في لينونسي ديال لا لوا دو ديكرواسونس. دونك لامدا حتى هي عندها العلاقه ديالها. لامدا هي الالين جوج على تي ان دومي ايكيفالون ان تي ان دومي. فوالا كتبقى تلعب بالعلاقات. تي ان دومي هي الالين جوج على لامدا اللي هي طو في الالين ديال جوج. دونك فيت اتونسيون لهذا انك تبقى تقلب في العلاقات. بارفوا كتبقى تقلب وكيضيع لك داك التمرين. دونك انا نعاود ندير واحد الطليله هنايا باش نشوف واش ما درتش خطا. دونك سي بون طو في الالين ديال جوج مزيان. دونك هادشي اللي عندنا بالنسبه لا لوا دو ديكروسونس. غادي نزيدو تعريف ديال لا دومي في اللي هو درناه هنايا في التمرين. هذا بارفو كيتعطى كيقول لك دوني لا ديفينيسيون دو دو دومي في. دونك نحاول نعطيه لكم هنايا. La demi-vie, c'est quoi? C'est une durée. C'est la durée. C'est la durée au bout de laquelle qu'est-ce qu'on a? Au bout de laquelle la moitié des noyaux sont désintégrés. Donc تقدر تجبدها غير من دماغك ملي كتكون فاهم. des noyaux sont désintégrés. Voilà. Donc c'est une définition très importante. La demi-vie, c'est la durée au bout de laquelle la moitié des noyaux sont désintégrés. Ou qu'on peut dire la T1 demi égale à quoi? T1 demi égale à Ln جوج على lambda. C'est bon. D'abord, on va l'activité. Ou qu'on s'appelle النشاط الإشعاعي. Donc l'activité. L'activité, c'est le nombre de désintégration par seconde. Donc, mitangul désintégration par seconde, c'est activité. C'est une activité. باش كيكون بلو بيكريل. Donc, l'unité ديالو هو البيكريل. Donc, l'activité, c'est le nombre de désintégration par seconde. Donc, il a بغينا نعرفو A de T, اللي هي l'activité, شنو هي؟ en relation مع la loi de décroissance هي moins d de n على d ديال t. donc هي dérivée ديال la loi de décroissance اللي هي égal lambda في n de t اللي هي égal lambda في n0 في exponentiellement lambda t. احنا خرجنا في داكشي درناه قبيله. غتقول لي شنو هي الديريفي؟ كيف ما قلت لكم الديريفي دو n يعني مشتقه كيف ما كدير في المات اف بريم. هنا كدير بحال دابا اف هنا ندير اف بريم دو ان. هنا غادي ندير دي د ان على دي ديال تي. دونك في الفيزيك كنخدم بالدي وفي المات كندير داك بريم. دونك سي لا ميم شوز وغيولي يجيكم ساهل لان حتى الميكانيك عامر غير بالديريفي وكذا. سي بون. دونك هادشي اللي كاين دابا في هاد لو كور.
دونك غادي نحاول ندير بوز الفيديو وندوزو للكور الثاني. فوالا قلت لكم الدرس ساهل، غادي نتطرقوا ليه بزاف في التمارين باش تشوفوا كيفاش كيتحط لو كور. هاد لو كور كيفاش غنجسدوه في التمارين اللي هما تري امبورطون. التمارين هما اللي كيخليونا نشوفوا كيما تلاحظوا بان كاين الحساب، وداك الحساب اللي هو دقيق ما خصكش تغلط فيه باش ما ديرش خطا في الكالكول. الوغ ندير بوز وندوزو للنوايو ماس اي انرجي.